بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو اللي فات حصل لبس ما بين قياس التمبريتشر وقياس البريشر. احنا قلنا في حالة التمبريتشر بيكون مدى الترانسديوسر من 0 ل 1000 درجة مئوية، وبيكون متناظر مع الزيرو ل 10 فولت. يبقى هنا هو عند الزيرو درجة مئوية بيكون 0 فولت، عند ال1000 درجة مئوية يبقى 10 فولت. لكن في حالة البريشر من 100 بي اس اي ل 800 بي اس اي، ويبقى ال 100 هنا تناظر الزيرو فولت، ويبقى ال 800 تناظر ال 10 فولت. يبقى كده الامور واضحة، ونكون فسرنا اللبس اللي حصل الفيديو اللي فات. ندخل على ال HMI ونشوف موضوع اليوم. ما هو ال HMI؟ مصطلح ال HMI جاي من التعريف Human Machine Interface. HMI Human Machine Interface تستخدم كلوحة قيادة اللي تمكن الأوبريتور من الاتصال بالنظام في الماكينة، الماشين سيستم أو البي ال سي. المصطلح ال HMI يمكن أيضا يستخدم في التعريف بأنه أي سكرين تمكن المستخدم من التفاعل مع أي سيستم أو أي ماكينة، لكن الاستخدام الأكثر في عالم الصناعة هو ال HMI. يمكن أيضا إن احنا نطلق عليها MMI أو مان ماشين انترفيس، ويمكن أيضا تسميتها OIT Operator Interface Terminal، ويمكن أيضا تسميتها LOI Local Operator Interface، ويمكن كمان استخدامها OT Operator Terminal. لكن كل هذه مسميات، المصطلح الأوسع انتشارا هو ال HMI Human Machine Interface. يعني لو قابلت أي مصطلح من المصطلحات ديت في أي كتاب، اعرف إن هو يقصد ال HMI. ال HMI لها سوفت وير يمكن برمجتها، ولها لغة برمجة خاصة بتختلف باختلاف الشركات المصنعة. لكن داخل السوفت وير، داخل ال HMI بيوجد واجهة المستخدم اللي هي بتأمن التفاعل التام مع ال HMI. أيضا بتمنح ال HMI القدرات التصويرية زي الرسومات البيانية أو الجرافيك. الوحدة دي تسمى GUI Graphical User Interface. هي نفس الواجهة الموجودة داخل جهاز الكمبيوتر الخاص بيك. هي واجهة رسومية تتكون من عناصر التحكم والنوافذ وقوائم منبثقة زي ما موجود قدامنا هنا. نقدر نقول ان الجي يو اي هي التي تمكن ال HMI بكل القدرات اللازمة لخلق بيئة تحكم ومراقبة عالية الدقة، تماما زي ما بيحصل معاك في الكمبيوتر بتاعك مع اختلاف المهام ونوع الاستخدام. ال HMI متصلة بالبي ال سي، ومن خلال ال HMI نقدر ان احنا نقوم بتغيير كل البارامتر، اي القيم المتغيرة، ومراقبة نتائج هذه التغيرات زي ايه؟ زي السبيد، زي التمبريتشر، زي البريشر، الليفل، الفلو، التايمرز، الكاونترز، وحاجات تانية كتير. ال HMI بتسمح برضو بمراقبة الانبوت سنسورز او الاوتبوت اكتويتورز. يمكن كمان من خلالها ان احنا نراقب جميع مراحل الاوبريشن وجميع مراحل الانتاج، وايضا يمكن ان احنا نقوم من خلالها بالتحكم في تشغيل وايقاف اي جزء من اجزاء الماكينة، او ايقافها بعد انتهاء العملية، او التحول من الاوتوماتيك الى المانيوال او العكس. كل ده بيجي من خلال ال HMI. ال HMI أيضا بتسهل إننا نقوم بمراقبة جميع المعلومات الخاصة بالعملية الإنتاجية، وعرضها بأشكال مختلفة زي الشارت أو الجراف أو الديجيتال، وأيضا رؤية وإدارة جميع الألارمات، الأعطال، والاتصال مع الإسكادا والMES، وكل ده طبعا من خلال عملية تحكم واحدة.
طيب نيجي بقى عند النقطة، ما هي الإسكادة؟ دي هنعرفها إن شاء الله كمان شوية. وإيه هي ال MES؟ إن شاء الله دي في آخر الفيديو بإذن الله هنتعرف عليها. وده نموذج لعملية إنتاجية كاملة. يمكن إن ال HMI بتظهره في الواجهة، من خلالها نقدر نراقب كل المراحل العملية الإنتاجية، من تشغيل أو إيقاف أو ألارمز أو تغييرات أو ستارت أو ستوب أو ريستارت ريستوب. الحاجات دي كلها في طبعا لكل مصنع ليه حالته المختلفة. فده نموذج من النماذج اللي ممكن ال HMI تفيدنا فيها، ونقدر نشوف ونراقب بشكل جيد جدا. أيضا تمنحنا قدرات رائعة من متابعة الأعطال علشان تظهر لنا مواقع العطل، ودي من الحلول الرائعة بعد زيادة التعقيدات والتشعبات في عملية التحكم. دي بتوفر لنا كتير جدا، علشان بالتأكيد بتسهل علينا التوصل للعطل بشكل سريع، وبالتالي تقليل زمن العطل. هنا احنا الريد ليت ديت بتقول ان هنا في عطل في المنطقة ديت، وبالتالي بيظهر العطل بيقول ايه الموضوع هاي ليفل، وبالتالي نقدر ان احنا نعرف على طول ونعالج الموقف بشكل سريع جدا. مش كده وبس، كمان بتدينا تاريخ الالارمز وزمنها ووقت حدوثها وتوصيف ليها، ودي بتخلي فريق الصيانة يركز على الشغل على الالارمات دي، تحديد اي جزء من المكنة فيه خلل متكرر، وبالتالي العمل على اصلاح هذا الخلل بشكل سريع. طبعا بيؤدي الى زيادة الانتاجية. خدنا فكرة سريعة عن ال HMI. طيب ما علاقة ال HMI بالإسكادا؟ في البداية لازم نعرف ايه هي الإسكادا. طبقا للمصطلح Supervisory Control and Data Acquisition، أي إحكام المراقبة وتجميع البيانات. ونفهم من المصطلح إنه نظام كبير ومتشعب تم تصميمه لإحكام السيطرة على عدة أنظمة أخرى وجعل مراقبتها من مكان واحد. وطبقا للتعريف إن هو System are combination of many systems، يعني أنظمة مندمجة كلها في نظام واحد. يعني لو عندنا عدة ماكينات أو مجموعة مراحل إنتاجية كتيرة، وكل مرحلة أو كل ماكينة بيها كنترول سيستم أو PLC، إزاي أعمل عملية مراقبة بينهم كلهم؟ هنا يظهر نظام الإسكادا اللي بيقوم بالربط بين كل هذه الأنظمة ومراقبتها والتحكم فيها عن طريق مكان واحد في عملية واحدة، وبالتالي يسهل علينا الاتصال وتغيير ما يلزم من نفس المكان. عايز اغير بارامترز بغير، عايز اوقف جزء بوقف، عايز احصل على بيان بالاعطال بنشوف في عطل حصل في جزء معين بيظهر ليه وبنقدر نعالجه بسرعة. طيب ازاي يتم الاتصال بين كل هذه الأنظمة؟ عن طريق ال RTU او ريموت تيرمينال يونت، تقوم بجمع المعلومات من الارمات او قياسات مختلفة، تقوم بارسالها الى الوحدة المركزية للسكادا. بيكون عن طريق كوميونيكيشن معين او السيريال او حتى عن طريق الوايرلس. ده نظام الاسكادا بالكامل، وبكده تكون ال HMI جزء من الاسكادا. هي دي العلاقة بينهم. الاسكادا هو النظام الكامل للتحكم، وبيبقى ال HMI جزء منه. زائد ان ال PLC طبعا بيرسل جميع البيانات والداتا للسنترال يونت او الوحده المركزيه الخاصه بالاسكادا، اللي هي بتسيطر على كل خاصه يعني بتجميع البيانات من كل الانظمه اللي موجوده في ال PLC. بمعنى ان احنا هنا هو ده عندنا كمان ال HMI مع نظام PLC منفصل. لما يكون النظام ده بيتعدد لأكتر من نظام، أكتر من نظامين 3 4 ممكن 5 ممكن 6، بيبقوا في عدة ماكينات مختلفة، بيظهر هنا نظام الإسكادا اللي هو بيقدر يتحكم في كل ده عن طريق الكنترول روم أو الكنترول يونت اللي احنا بنقدر نراقب فيها كل الأنظمة في وقت واحد من مكان واحد في عملية واحدة. وعلشان يكون الشرح واضح لازم زي ما تعودنا نفسر بمثال. دي ماكينة حقن بها نظام صغير جدا يعني للإسكادة أو مبسط. فوق هنا موجود الدراير.
الدراير ده هو بيعمل عملية تجفيف للمادة الخام وتهيئتها لعملية الحقن. في البانل ده، جوه البانل هنا موجود في الواجهة HMI الصغير ده، HMI الخاصة بوحدة الدراير. داخل جوه البانل هنا برضو موجود الBLC مع الRTU. بيقوم هنا بإرسال جميع البيانات للوحدة المركزية، السنترال يونت اللي هي دي. هو هنا هو موجود الBLC الرئيس على الشمال. في موجود دراير بس من نوع آخر، وهو تهيئة البيئة الخاصة بعملية الحقن عشان يمنع أي تكثيف للمياه تسببه اختلاف درجات الحرارة أو الرطوبة العالية في المنطقة دي. يعني هنا بيخرج هواء بارد في الجزء اللي تحت ده، هو ده الجزء اللي تحت بيخرج هواء بارد عشان يمنع أي تكثيف مية، وبالتالي يمنع حدوث أي مشاكل بسبب تكثيف المية داخل الأجزاء الميكانيكية أو الأجزاء الكهربية داخل عملية الحقن مع المولد والروبوت والحاجات اللي موجودة هنا. هو وبكده يكون عندنا نموذج يعتبر بسيط للإسكادا. هذا الجزء بيكون ليه ال HMI الخاص بيه، وداخل هنا البانل موجود الBLC الخاص بيه، وموجود الRTU برضو الخاص بيه، اللي كل ده بيرسل الداتا للسنترال يونت الموجودة. وبالتالي السنترال يونت ديت اللي هي نفس الحكاية هنا. السنتر يونت دي بتستقبل سواء من السيستم اللي موجود هنا في الدراير اللي فوق او السيستم اللي موجود على الشمال، بتستقبل الداتا كلها من السيستم، وبتبدا ان احنا نتحكم في الماكينه كلها من خلال السنترال يونت، ونراقب جميع اجزاء الماكينه او القراءات او القيم المختلفه او الاوضاع المختلفه للتشغيل. وبالتالي احنا عندنا نظام هنا متكامل وبسيط في نفس الوقت. هنا 2 نظام بس، لكن ممكن في أنظمة أخرى ليها أكتر من 3 و4 و5 وهكذا. يعني كنا اتكلمنا عن MES في البداية، اتكلمنا عنه وقلنا هنشرحه في آخر الفيديو. MES ده نظام مرتبط بإدارة المصنع ووضع الخطط الإنتاجية وخطط الصيانة بالطبع. عايز تعرف طبعا معلومات اكتر، في ان شاء الله في الفيديو القادم هنتكلم عن مستويات التحكم من خلال هرم الاوتوميشن او الاوتوميشن بيراميد. انتظرونا. اتمنى تكونوا استمتعتم واستفدتم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.